سلام الغزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالي ساريطه بيوتي. كنتمنى كيف ما ديما يلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال والامور ديالكم كامله تكون هي هذيك البنات، وتكونوا ديما فرحانين في حياتكم. مرحبا بكم في هذه الوصفه اللي غادي نقدم لكم اليوم. الوصفه اللي صحيه زوينه البنات بزاف، اللي غتنفعكم في هذه الوقيته هذه. بزاف ديال الناس وليداتهم ولا هما ضاربهم البرد، الله يرحم بينا بالشتي البنات، لان فريمون فاش ما كتكون الشتا كيكثروا الامراض، لان الشتا هي اللي كتنقي لينا الجو وسميتو. بالنسبه لهذه الوصفه هذه انا كنستعملها خصيصا لبنتي بزاف لانها كتمرض ليا بزاف، وما كنبغيش نبقى نشري لها في السيروات بزاف، ماشي على شي حاجه، مي كتجيني هذه طبيعيه كنديرها لها زوينه. شفتها عند الدكتور عماد اللي كيجي في ازواج، وصراحه كتعطي نتيجه اللي زوينه بزاف. كنستعملها لبنتي، وماما كتستعملها لاختي حيت اختي مريضه، ما كتبغيش هي عندها مرض ديال الكلاوي والنبوله، ما كتبغيش ماما تعطيها بزاف ديال السيروات وداك الشيء صافي، وكديرها ليها وكيفوجها الحال. وقلت علاش لا نبارطاجيها مع الناس اللي عندي في القناه، كوم كوا اللي عندها الدراري الصغار ولا هي فيها الكحه ولا اي واحد فيكم فيه الكحه يبارطاجيها مع الناس، لانها زوينه البنات وعندها واحد الريزلتا اللي هي زوينه. كنتمنى انكم تجربوها البنات، لانها فريمون كتستحق انكم تجربوها. ما فيهاش بزاف ديال المكونات وما غاداش تاخذ منكم بزاف ديال الوقت، يعني كديروها اليوم في الليل، الغد اللي كتاخذوها كتولي بحال السيرو. واهم شيء هو انه لي بيبي ديالكم او الوليدات ديالكم من 6 شهور، انا كنعطيها لبنتي مني دارت 6 شهور بديت كنعطيها ليها، كتجيهم حلوه وكيقدروا انهم ياخذوها. ما في كيف ما كتشوفوا البنات. كناخذ لفته كنحكها وكنزيد عليها هاد السنيده. ما بغاش السنيده تكبلي، شدت معايا الضد حيت كنصور بايد وكنخدم بايد. انا ضروري في الفيديو ديالي ضروري اميراتي تدخل معايا، كتقول لكم حتى انا كاينه البنات ضروري ما دير الصوت ديالها حتى هي. كيف ما كتشوفوا البنات خاصكم تخلطوه مزيان ديك السنيده باش تولي لكم على شكل سيرو، كتولي على شكل ديال السيرو كتولي. خلطوها مزيان، دخلوها مزيان باش يتشرب هذاك اللفت ويطلق داك المنافع ديالو. كيف ما كتشوفوا خلطوا مزيان. اميره سكشي انتم البنات، عافاكم البنات لما جربوا هذه الوصفه وبارطاجوها مع الناس اللي كتعرفوا، لانها كتستحق انكم تجربوها وتعم الافاده على الجميع البنات، لان انا المبتغى ديالي من القناه ديالي ماشي شي حاجه، المبتغى ديالي هو انني نعرف شي حاجه زوينه كتنفع الناس نبارطاجيها معكم. هذا هو المبتغى ديالي، ونكبر العائله ديالي ايطاب باغ ايطاب. انا ما زرباناش وتو كان نوصل خلاوها نقطه حتى كيحمل الواد. اهم شيء هو انني نعطي للناس شي حاجه اللي كتفيدهم وشي حاجه اللي تنفع الناس، يعني ماشي نبقى غير ما عرفتش. المهم انا هذا من القناه ديالي انايا الاساس ديالها بغيت نفيد الناس. الا كنت كنعرف شي حاجه سواء صحيا سواء في الجمال سواء في الطبخ نبارطاجيها معكم، ولا كان علاش لا كان شي فلوق كان شي حاجه حتى نبارطاجيها معكم. كيف ما كتشوفوا البنات دخلت هذاك السنيده مزيان في اللفت، غادي نخليها ليله كامله حتى تطلق داك السيرو ديالها، والغد لي خلوها في الثلاجه البنات، في الثلاجه. كنعاودو ناكد في الثلاجه البنات، الغد ليه كنعطيها لبنتي. ما تخافوش البنات، ما تخافوش وليداتكم من 6 شهور عطيوها لهم كتنفع بزاف البنات. كنتمنى ان هذه الوصفه تجربوها وتبارطاجوها مع الناس. ماشي بالضروره تبارطاجيو الفيديو ديالي انايا، ولكن تبارطاجوها تقولوها للناس، تقولوا لهم الا ضربكم
البرد وسميتو هاش ديروا وصافي. هذا ما كان البنات، والله يرحم لكم الوالدين ورحم لي انا والديا البنات. الا نفعتكم هاد الوصفه هذه رحموا لينا غير والدينا، وتنتم البنات الله يرحم لكم الوالدين. وهاد الوصفه هذه البنات غير ديروها لوليداتكم اللي كيعانيو، ما كتبغيش تحيد الكحه البنات، راه ما كتبغيش تحيد بنت الحرام ملي كتضرب الدراري الصغار، ما كتبغيش تحيد، حيت انا عانيت بها مزيان مع بنتي. وفريمون هاد الوصفه هذه زوينه توب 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 توب. جربوها، بارطاجوا القناه، دعموني. شكرا لكم والسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.